السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم غادي يكون طويل شويه، ولكن حاولت نجمعت لكم فيه بزاف الوصفات مالحه وحلوه اللي ان شاء الله غادي تعجبكم وتفكروا ديروها. انا متاكده ان الا جربتوها غادي تعجبكم. اول وصفه عندنا اليوم هي الكغاتان ديال الكورجيت، وصفه لذيذه وسهله وكتعجب الكبار والصغار. انا متاكده الا درتوها لولادكم واخا ما يكونوش يبغوا القرعه غادي يبغيو هاد الوصفه، سورتو في هاد البرد كتجي زوينه. بغيت انا غنديرها بصوص بيشاميل والفرماج، كتقدروا ديروها غير بالبيشاميل بدون فرماج كتجي زوينه. انا غير كان عندي في الدار دونك ستو ان كنقدر نديرها بلا فرماج. اول حاجه غادي نحتاجو في هاد الكغاتان هو القرعه. بطبيعه الحال كناخذوا القرعه بعد ما غسلناها ما كنقشروهاش وكنقطعوها، نحاول نقطعوها طروفه صغار باش ما غتاخذش لينا الوقت في الطياب وباش تبقى في الكغاتان في الماكله غتجي سهله. عندنا تقريبا 300 الى 400 غرام ديال القرعه. عندنا الملحه، عندنا القزبر يابس والكمون. المقادير كديروا على حساب اللي كتبغيو نتوما. شويه سكينجبير وشويه البزار مع شويه الخرقوم بلدي. فلفله حمراء كنديروا معلقه كبيره، انا بغيتها تلون ليا القرعه. قزبر ومعدنوس مخلطين، تقدروا ديروا غير المعدنوس بوحدو. عندنا بصله، نصف بصله صغيره و3 الى 4 دروس ديال الثومه، والزعتر اللي غادي نديروه في الاخر حتى كنساليو. هنا غادي نكونوا سخنا بالطنجره مزيان، عاد غنديروا فيها 2 المعالق ديال زيت الزيتون وغادي نضيف ليهم البصله. وهنا غادي نحاولوا نشحروا البصله مزيان باش تدبل، باش ملي نكون ناكلو في الغدا ما نحسوش بها. حتى اللي ما كيبغيش البصله بزاف يا اما تشلضوها رقيقه بزاف يا اما ما ديروهاش وديروا معلقه ديال البصله يابسه. ضروري هنا هو الثومه اللي ضروري يدار. كديروا 3 الى 4 دروس ديال الثومه كتحكوهم او تقطعوهم رقاق. غادي نتسنى على البصله حتى تدبل وغادي نضيف الثومه ومن بعد القرعه والعطريه كامله، وغادي نسد الطنجره ديالي على عافيه مهيله. ومن بعد غادي ملي غادي طيب غادي نصايب الكغاتان لاصوص بيشاميل ديالي باش نوجدوا الكغاتان. وتابعوا المشاهده، راه كلشي مفسر في الفيديو. فرجه ممتعه.
وهنا بعد ما طابت القرعه ديالنا وصيبنا لاصوص بيشاميل اللي كيف ما شفتوا كانت ثقيله شويه، كنديروا لاصوص بيشاميل على القرعه. بعد ما دهنا المول بزيت الزيتون وكنديروا الفرماج وكندخلوه على عافيه مجهده تقريبا واحد 15 دقيقه لا اكثر، لان المقادير كلها طيبه. حنا بغينا غير لاصوص بيشاميل تحمر مع الفرماج. وهنا الوصفه الثانيه ديالنا وهي وصفه العدس، وصفه سهله وبسيطه الطريقه ديالي انا طريقه صراحه بسيطه ما كتاخذش الوقت. كنديروا عندنا العدس والعطريه، تقريبا العطريه اللي كنديروا كلنا في العدس، سكينجبير، فلفله حمراء، شويه الملحه الابزار والخرقوم بلدي والملحه والثومه، وهنا شويه القزبور يابس مع شويه الابزار. العدس كنكون رطبته في الماء تقريبا واحد ساعه المكانه ضروري، خاطر رطبو غير نصف ساعه. كناخذوا طنجره كنديروا فيها الماء اللي غادي يطيب لنا العدس، كنديروا الدروس ديال الثومه وكنديروا العطريه. لا يا رب اسمحوا لي ما كنديروش العطريه مازال، غادي نديروا العدس. غنحسبوا ليه واحد 10 الى 15 دقيقه، عاد غادي ندير العطريه. وهنا بعد ما دازت ربع ساعه غادي ندير العطريه، الملحه والابزار، سكينجبير، قزبر يابس، خرقوم بلدي وفلفله حمراء وشويه الكمون وسكينجبير حتى هو. كنتمنى نكون ما نسيت حتى شي عطريه ما ذكرتهاش لكم، والملحه بطبيعه الحال. وغادي نحركو شويه ونقصوا البوطه، ديما هنا كنقصي البوطه حتى كيطيب لنا العدس ديالنا مزيان. عاد غادي نزيدو الربيع، وإلا بقى لينا الماء غادي نجهدو شويه البوطه في الاخر باش تشرب لينا لاصوص، حيت حنا بغيناه يكون بين وبين. هنا بعد ما طاب زدت المعدنوس، انا ما درتش قزبر خضر لان درت قزبر يابس. بغيتو ديروا قزبر، انا ما كيعجبنيش المذاق ديال القزبر يكون مجهد بزاف في العدس، كندير غير المعدنوس باش كتبقى غير نسمه ديال الكمون هو اللي كنبغيه يكون. هنا بعد ما طاب لينا العدس وتشرب مزيان، هذا هو الشكل النهائي ديالو. كيف كتشوفوا الماء لاصوص ديالو راه في الجهد، ما فيهاش بزاف وفي نفس الوقت ما ناشفش. وبعد ما برد راه حطيته في زلافه وكنزوقوه بشويه المعدنوس. وهذا الشكل النهائي ديال الكغاتان ديالنا، كيجي لذيذ ورائع الصراحه. كنصحكم تجربوه انه ما كياخذش الوقت بزاف، ومنها كتشجعوا ولادكم على ياكلوا الخضار بطريقه جديده. هنا في الطاجين ما كيبغوا الدراري ياكلوا غير بطاطا ولا خيزو الى على الاكثر، اما القرعه ما كيبغوش ياكلوها. شخصيا انا ولادي ما كيبغوش ياكلوها، ولكن بهذه الطريقه كلاوها. هنا الوصفه ديال الفقاس ديالنا كيف ما كتشوفوا كيجي رائع، كيجي محمر التحمار ديالو مقاد. وهذا السر ديال الطياب ديال الفقاس، لان ضروري كتعطوه الوقت الكافي باش يطيب، كتنقصوا العافيه الى اقصى درجه. نتمنى لعجبكم الاقتراح ديال الفقاس ديال اليوم، لانني جبت فيه مكونات جديده، مكونات كترفع من القيمه الغذائيه ديالو، ونتمنى يعجبكم. عندنا هنا 125 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر، خميره، هنا غذاء الملكي ديال النحل، وهذاك راه زيت زيتون، عندنا النافع، جلجلان. وهنا المكون الجديد الاخر هو الزريعه ديال القرعه، كيف كتشوفوا راه طيب ما طيباش، كتجي زوينه في الفقاس. وهنا عندنا معلقه ديال الجلجلان اللي طحنته محمر ومطحون، وهذا فاني،
والدقيق هنا درت ثلثين دقيق القمح والثلث الاخر دقيق الابيض. والبيض عندي 8 البيضات صغار، الا كان عندكم بيض كبير كديروا غير 6. ودابا نخدموا الفقاس بطريقه عاديه كيف كنخدموا اي فقاس.
وهنا بعد ما كملنا غادي ندهنوه بصفر البيض مع القهوه. كندهنوه مره او زوج مرات باش كتبقى ديك لا بغيونس ديال الفقاس كتجينا زوينه. والاهم من هادشي كامل وقبل من هادشي اسمحوا لي ما عطيتكمش دقيق، تقريبا 800 غرام ديال الدقيق اللي استعملت. وكيف ما قلت لكم اهم حاجه الفقاس هو الطياب. دابا مازال ما شعلتش الفران حتى نكمل. غادي ندخل لاطا، عاد غادي نشعل الفران على عافيه مهيله، وغادي نخليه وقت طويل كافي حتى كنحس به طاب مزيان بدون ما يتحرق وبدون ما يقصح عاوتاني بزاف. ومن بعد ملي غادي يطيب راه غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو، وباش تشوفوا انه كيطيب في الجهد. والسر هو الفران خصو يكون ناقص لاقصى درجه، كياخذ شويه الوقت، ولكن خصكم تصبروا ما كاينش حل اخر، ضروري خصو يطيب على خاطر الفقاس. على في الطياب الاول وفي الطيبه الثانيه حتى هي خصها يبقى الفران ديما ناقص باش كيطيب لينا وكيتحمر وكياخذ لينا داك اللون الذهبي اللي كيكون شامل على الفقاس كامل. ما نحتاجوش نبقاو نقلبوا في هذه الفقاصه وفي هذه الفقاصه باش يجينا اللون مزيان.
وهذا هو الشكل النهائي ديال الفقاس ديالنا. كيف ما كتشوفوا ان اللون موحد في الفقاس كامل، ما كاين حتى شي فقاصه اللي بقات بيضاء اولا اللي تحرقات، كله كيتحمر في وقت واحد. وهذا هو سر الطياب اللي كنت كنتكلم لكم عليه. نتمنى تجربوا هذا الفقاس وتجربوا هذه الطريقه في الطياب، وان شاء الله غادي تكونوا فرحانين بالنتيجه ديالكم. ودابا غادي ندوز لوصفه اخرى، وهي مقروط بريستيج، اللي انا متاكده غادي يعجبكم. المكونات الجديده اللي زدت فيه كيجي لذيذ وراقي شكلا ومذاقا. المقروط ديالنا غادي نحتاجو فيه 600 غرام ديال السميده رقيقه اللي كنستعملو البغرير، 200 غرام ديال السميده اللي غليظه شويه، ما تكونش غليظه بزاف ولكن تكون غليظه شويه على السميده الرقيقه. عندي هنا 400 غرام ديال الشوفان اللي طحنته، غير طحنته طحنه خفيفه ماشي تنيل مزيان، كيبقى بحال السميده. وغادي نزيد واحد المكون اللي هو اللوز، اللي انا نشفت شويه في الفران باش تحيد منه ليميديتي ديالو. النص غادي نستعملو في العجين والنص غادي نستعملو مع التمر. وهنا عندي رابعه ديال الزبده اللي ذوبتها مزيان حتى حيدات منها الحليب ديالها، وزدت فيها كاس ديال زيت زيتون ما عامرش، والملح بطبيعه الحال. اول حاجه اول سر من اسرار المقروط باش ينجح معاكم هي هاد العمليه، اللي غادي نخلطوا النواشف كامله بزبده مع الزيت، وغادي نحاولوا ندخلوا فيه الزبده والزيت يدخل في الدقيق كامل، باش ملي نزيدوا الماء من بعد ما تجيناش العجين ما يتعجنش لينا. غادي نضيف نصف الكميه ديال اللوز، تقريبا 100 حتى 125 غرام، واللي باقي انا تقريبا كانت عندي ربعه اللوز، كميه كنديرها مع السميد وكميه غادي نخليها نخلطها مع التمر. كندير الملح حسب الذوق، وغادي نبدا نضيف شويه بشويه الزبده وكنحرك وكنجبد الطحين من التحت، كنحاول نخلطو مزيان. الا عندكم شي قصريه كبيره ولا اي اناء كبير حاولوا تخلطوا فيه باش تاخذوا راحتكم. وانا ما كانش عندي قصريه كبيره، داكشي علاش خلطت فيها الطبسيل، واخا حتى هو ما جانيش كبير بزاف ولكن كوميم احسن من القصريه اللي عندي حتى عندي صغيره. المهم كتبقاو تخلطوا كيف ما كتشوفوا في الفيديو حتى كتحاول تاكدوا ان العجين الطحين كامل تلبس بهذيك الزبده والزيت.
وهنا بعد ما تاكدنا كامل ان الطحين كامل تلبس بالزبده مع الزيت، غادي نغطيه وغادي نخليه ليله كامله حتى الصباح عاد غادي نكمل الوصفه ديالنا. وهذه الطريقه ضروري منها، لان لما درتوهاش ضروري خص الزبده تنشف على السميده باش تفنات في الاخر كتعطينا نتيجه زوينه، وكيجي المقروطه ديالنا مقرمش من برا ومزيان. وهنا غادي نوجد العجين ديال التمر. هنا خديت نص كيلو ديال العجين ديال التمر، والكميه اللي بقات ليا من اللوز كيف ما شفتوا معايا. جلجلان خديت 2 معالق كبار، وشويه القرنفل تقريبا درت غير راس المعلقه، ما زهر، ومعلقه كبيره ديال الزبده. انا ذوبتها، الا كان عندكم زبده بحراره الغرفه بلا ما تذوبوها صافي كنخدم هاد المقادير. وهنا بغيتو في بلاصه اللوز ديروا الكاوكاو كديروه، كيبقى الاختيار ديالكم بطبيعه الحال. جلجلان حتى هو بغيتو تزيدوه بغيتو تنقصوه بغيتو ما ديروش، ديروا غير اللوز او كاوكاو بوحدهم. المهم هو ديروا شي حاجه مع التمر باش كيجي ديك التعليكه ديال التمر مع القرمشه ديال هاد الحبوب اللي كنزيدو كتعطي واحد النتيجه رائعه. جربوها وردوا عليا الخبر. صافي غادي نخلط هاد العجين نحضروا باش في الصباح غادي نوجدوا الوصفه ديالنا. وها نتوما معايا. وهنا بعد ما مرات ليله كامله على السميد، الخليط ديال السميد ديالنا مع اللوز والشوفان، غادي نحلو باش غادي نكمل الوصفه. غادي نلقاوه شويه نشف لان الزبده بردات عليه، غنحركوه شويه بحال كنديروا الكسكسو. عاد غادي نبدا نزيد في الماء، غادي ناخذ زلافه كبيره ديال الماء اللي نصها ماء ونصها ما زهر، وغادي نخلط بشويه بشويه ونشوف الى كفات الزلافه. ما كفاتش غادي نزيد، ان حنا دايرين حنا عندنا سميده عندنا الشوفان وبجوج ما كيشربوا الماء، يعني ضروري غادي نديروا الماء الكافي. وغادي نضيف كذلك معلقه كبيره ديال العسل، لان مادام حنا غنطيبوا البقروط ديالنا في الفران من الاحسن نديروه نديروا ليه شي حاجه حلوه باش غادي يتحمر لينا دغيا. والسر الثاني ديال نجاح المقروط هو ملي غتزيدوا الماء كتبداو تخلطوا غير بالاصابع، ما تحاولوش تعجنوا باش تبقى العجينه ديالكم كل حبه ديال السميده تبقى معزوله على اختها باش ما يتعجنش لينا وما تطلقش لينا السميده الجلوتين ديالها. وحنا داك الشيء اللي ما بغيناش، حنا بغينا المقروط ديالنا يجي خفيف، ما يجيناش معجن من الداخل. صراحه انا جربت وصفات كثيره ديال المقروط، وهذه هي الوصفه اللي عجبتني وعطاتني نتيجه هائله. سورتو دابا بديت كنطيبو، ما بقيتش كنطيبو في الفران، ما بقيتش كنقليه مده هذه، ما بقيتش تقريبا 1 عامين هذه صافي ما بقيتش كنقليه. ملي جربت انني نطيب المقروط في الفرن جاتني النتيجه احسن، ماشي بحال الشباكيه جربتها في الفرن ما عجبتنيش، ولكن غادي نحاول معاها غنبدل الوصفه حتى تعطيني نتيجه ان شاء الله مزيانه. وان شاء الله الا بقينا بالحياه في رمضان المقبل نوريكم النتيجه ديال الشباكيه ديالي. هنا انا ما قداتنيش زلافه ديال الماء، زدت مازال شويه تقريبا نص زلافه، حيت ملي كنخلط كنلقى لتحت مازال ناشف، كنرش الماء، ما كنحطوش نديروش الماء دقه واحده
كنبقاو غير بشويه بشويه حتى كنحصلوا على هذا العجين اللي ملي كنكورو في يدينا كيجينا ساهل، كيتكور بكل سهوله. ومن بعد غادي ندير كويرات ديال السميد تقريبا 20 غرام، والتمر راني ديجا صايبتهم ما بين 6 الى 8 غرام، ما تفوتوش 8 غرام. كتجي هي هذيك مع العجين. كيف كتشوفوا دابا العجين ديالنا وجد. كنحاول غير نخلط المقادير كامله باش ما تبقى حتى شي بلاصه ناشفه من الماء. صافي غادي نمشي نوجد الكويرات ديالنا ونتلاقاو من بعد باش نكملوا الوصفه. هنا راه ديجا بديت، كنت كيصحاب لي كنصور ساعه ما لقيت ما صورتش، غوزمو مازال باقي ما كملتش. هنا صافي راه كناخذ الكويرات ديالي وكندير فيهم الكويره ديال التمر وكنجمعها عاديه وكندوزها في داك المرشم هذا اللي كنا نصايبو به. صراحه هذا المرشم كينفع بزاف، كيعطينا حلوه راقيه ومقاده في نفس الوقت، بحال مصايبها الماكينه ماشي حنا اللي مصايبينها. الانسان وقت ما صايب حلوه تكون صحيه، ولكن الا قدرنا نصايبوها في شكل راقي علاش لا. حتى وليداتنا غادي تعجبهم الحاجه اللي كتكون مقاده الا بغيناهم ياكلوها. غادي نكمل العجين ديالي كامل وغادي نشعل الفران قبل بواحد 10 دقائق الى 15 دقيقه على عافيه مجهده. هنا تقريبا 220 في الاول، وملي غنبغي ندخل المقروط غندير 200 ونبقى حاضيه حتى كيتحمر. هو ما كياخذش وقت بزاف، ونكونوا وجدنا العسل ديالنا اللي غادي نسقيو به هذا المقروط. هذا ما كياخذش العسل بزاف، ولكن كيجي صراحه هو هذاك ما كيجيش ناشف ولا شي حاجه.
النهائي ديال المقروط ديالنا. كيف ما كتشوفوا كيجيب هذا اللون رائع، اللي شافو ما يقولش راه طايب في الفران، غادي يقول طايب غير في المقله، ولكن ثقوا بيا كيجي ألذ واحسن من اللي طايب في المقله، وما كيجيش معجن، كيجي الصراحه زوين طيب مزيان احسن من ديال المقله كيف ما قلت. نتمنى تجربوا هذه الوصفه والوصفات اللي حطيت لكم اليوم في هذا الفيديو. الا كانت اول مره كتزوروا تشوفوا هذا الفيديو، اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وكنشكر المتتبعات ديالي والمتتبعين على التعاليق ديالهم زوينه. وفي اخر الفيديو بغيت نشارك معكم المحل اللي كناخذ منه اللحم او الدجاج. هذا المحل ديال واحد السيد ليبي، هو اللي كيذبح ذبيحه وكيوجدها. اما المحل راه مقابله برتغاليه، عندها دبلوم في الجزاره. الصراحه متمكنه من الخدمه ديالتها. اللحم كتلقاه مقطع فاش ما بغيتي، على شكل شنو كتحتاج، فاش من طرف بغيتي كدير معاك اي حاجه بغيتي. الصراحه كيعجبني بزاف نجي هنايا كنلقى كاع داك المنتوجات اللي ما كنتش كنلقاها قبل. بحال نتوما غتشوفوا في الفيديو غادي ندير لكم واحد الدوره خفيفه. شي حوايج اللي ما كنلقاوهمش هنايا بحال المزهر، بحال الخل. واخا هنا الخل كاين ماشي بحال ديال بلادنا. الصراحه كيعجبني انا ناخذ هذا الخل ديال المغرب. ومكونات اخرى نخليكم مع الفيديو وفرجه ممتعه.